اهلا الناس زوينين، اش اخباركم؟ الا سمعتوا شي صوت راه تبارك الله الشتا ما شاء الله. دابا كندير لكم المونتاج على هاد la vidéo والشتا ما شاء الله كطيح، الله يعطيها لنا على قد النفع. مهم كيف تتشوفوا جيت باش نكمل معكم الجولة ديالنا في باريس. هنا كتشوفوا الشميشه طلعات، الجو ولا احسن، منظر ولا كيبان في شكل اخر مختلف على الايام اللي كان قبيلات، ماشي اللي كان قبيلات، اللي كان في الفيديو السابقه. وكيف تتشوفوا هنا غادي ندوزو على la Seine وغادي نمشيو حتى la place Trocadéro اللي الاغلبية الناس راه كيتصوروا منها مع la tour Eiffel اللور، اولا كيمشيو باش انهم كيشوفوا فيها في الليل فاش كيشعلوا الاضواء في la tour Eiffel. المهم هي بلاصة مشهوره، راكم عارفين. انا غادي نكملوا الجولة ديالنا كيف تتشوفوا، غادي نساريكم معايا واحد شوية ومن بعد غادي نقبطوا المترو وغادي نمشيو l'Arc de Triomphe ولا قصر النصر. هو الصراحة المسافة من تروكاديرو حتى l'Arc de Triomphe راه ماشي بعيدة بزاف، غير كان حنا عينا ومعنا الدراري وداكشي، ذلك قررنا قلنا نمشيو في المترو حسن، دغيا دغيا نوصلوا ونقدروا اننا نتمشاو مازال حتى les Champs-Élysées حتى الاخير ديالها. المهم هنا غادي نساريكم معايا حتى لتروكاديرو حتى نوصلوا l'Arc de Triomphe وصافي وما نطولش عليكم la vidéo. من بعد خليت les Champs-Élysées والاماكن الاخرى بوحدها فيديو اخر حتى نديرها لكم مستقبلا. المهم نتمنى ان الجولة تعجبكم اليوم وتكون المنظر مختلف على الغيام اللي كان في الفيديو اللي قبل، وما نزيدش نطول عليكم. و bien sûr بلا ما نوصيكم اللي عجبو la vidéo واللي كيعجبو هاد le genre ديال الفيديو هكا فلوغات ساريات، ما ينساش انه يخلي لي like ويشارك معايا، علاش لا، ويبارطاجي la vidéo مع صحابو وحبابو والناس القدام. راه اكيد ما غاديش يتخلاو، غادي يديروا لي like. هما صحابي وحبابي، كنشكرهم من هذا المنبر هذا وكنقول لكم فرجه ممتعة وحتى نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله، ونهاركم مبروك وشتيوه مباركة مسعوده علينا. يلا السلام عليكم.